الموت أولى من ركوب العار، والعار أولى من دخول النار. أنا الحسين بن علي، آليت ألا أنثني، أحمي عيالات أبي، أمضي على دين النبي. ويلكم يا حمقى، أتدرون من تقاتلون؟ هذا ابن العنزع البطين، هذا ابن قتال العرب. ويحكم، اهجموا عليه، ولتتقدم جنود الرماح حوله، ولتندست بين الخيالة عساكر الحجارة، ولتتأهب النبالة من أعالي التلال لرميه. هيا انقلبوا عليه من كل صوب، وأجهزوا عليه، تحركوا. يا ابن أبي الحتوف، إن رميتك لا تخطئ أبدا. والله لا أفعلن. ويحك يا حرملة، أما ترى بياض صدر الحسين؟ ارمه بأحد سهامك. لأكرمن عينيك يا شم. اللهم إنك تعلم أنهم يقتلون رجلا ليس على وجه الأرض ابن بنت نبي غيره، هكذا أكون حتى ألقى الله وجدي رسول الله وأنا مخضب بدمي، وأقول يا جدي قتلني فلان وفلان، بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. حق جدي أنا عطشان، اسقوني قطرة ماء. من ينتدب إلى قتل الحسين ويريحنا من أنينه؟ من منكم يقتل حسينا؟ من منكم؟ الرأي عندي يا أمير، أمر الخيل والرجال أن تهجم على المخيم، فإن كان بالحسين قدرة على النهوض فإنه صاحب غيرة وحمية، وإلا فأنا الذي يأتيك برأسه. نعم الرأي رأيك يا شمر. أيها الجند، اهجموا على خيام الحسين. هيا. يا ابن أخي، هجم القوم علينا، فما الذي تأمرنا به؟ فروا على وجوهكم في البرية، لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. ملاذي حسين، نور عيني حسين، إن كنت حياً فأدركنا، فقد هجم القوم علينا، وإن قضيت نحبك فأمرنا وأمرك إلى الله.
يا آل أبي سفيان، يا آل حرب حزب الشيطان، إن لم يكن لكم دين وكنتم لا تخافون المعاد فكونوا أحرارا في دنياكم، وارجعوا إلى أحسابكم إن كنتم عربا كما تزعمون. الزهراء، تنحي وإلا ألحقتك به. لا والله لا أتنحى عنه، وإن ذبحته فاذبحني قبله. أوه كفاكي ثرثرة، يا قومي يا ابنة الخارجي، قومي هيا، وإلا جزرتكم جميعا واحدا تلو الآخر. ماذا تريد يا عدو الله؟ لقد ارتقيت مرتقا عظيما وركبت أمرا جسيما. أريد التقرب إلى يزيد بذبحك وسفك دمك. اسقوني قطرة ماء وحق جدي، أنا عطشان. لا والله لا نسقيك حتى تموت ضمانا. ويلك، أما تعرفني؟ بلى أعرفك حق المعرفة، أنت الحسين بن علي بن أبي طالب، أمك فاطمة الزهراء، وجدك محمد المصطفى. فإذا عرفت هذا نسبي وحسبي فلما تقتلني؟ أقتلك لأخذ الجائزة من الأمير يزيد بن معاوية. إذن اكشف لي عن لثامك. صدق جدي رسول الله. وما قال جدك؟ كان يقول لأبي: يقتل ولدك الحسين رجل أبقع أبرص، له شيفة تشبه الكلاب. ماذا؟ أيشبهني جدك بالكلاب؟ لا أذبحنك من قفاك أشد لعذابك. وجد، وماذا ينفعك جدك؟ أذبح عطشانا وجدي محمد المصطفى. والله لا تذوق الماء حتى تذوق الموت غصة بعد غصة. أذبح ظمآنا وأبي علي المرتضى. كفاك ثرثرة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. احرقوا خيام الظالمين ولا تبقوا من أهل هذا البيت أحداً.